بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الخلق أجمعين. أنا يا جماعة بس طالع أتكلم على نقطتين في الفيديو ده. أول نقطة، التيفو بتاع الأهلي اللي اترفع في ماتش الأهلي والزمالك. الولا مهاب بيزو ده اللي هو رئيس التراس الاهلي. الولا ده محتاج والله يروح لدكتور تربيه قوميه اساسا، او لغه عربيه او اي حاجه، عشان الناس دي بتعمل حاجات مش موجوده اصلا في القانون ولا في التاريخ ولا في الكوره ولا في اللغه العربيه. الناس دي رفعت تيفو كاتبه فيه بايه؟ نحن نخوض العوائق لنقضي على كل المعارك. نحن نخوض العوائق لنقضي على كل المعارك. يا اسطى، العوائق ما بتتخاضش، دي المعارك اللي بتتخاض. يعني المفروض الجمله تتقال ايه؟ نحن نخوض المعارك من اجل ان نقضي على العوائق. احنا المعارك احنا اللي بنخوضها، انا بنخش المعركه. لكن عمرك شفت واحد دخل عوائق؟ ايه العوائق اللي انت دخلتها عشان تقضي على المعارك؟ يعني في معارك بيتقضى عليها، المعارك شغاله النهارده وبكره وبعد وكده، تمام. انما عشان تعمل لي فيديو تيفو نحن نقضي على العوائق نقضي على المعارك. يعني المعارك بيتقضى عليها؟ المعارك كل يوم شغاله يا ابني. يا ابني انت ما تجيب مدرس لغه عربيه قبل ما تبقوا التراس. يا ابني انت عبط. يا ابني اقسم بالله، صفحه سيفيا اللي هي اشبيليه، اللي يعني بالمعنى اللفظي في اسبانيا. بايرن ميونخ النهارده كله مسكوه تحفيل. اقسم بالله انتوا محتاجين مدرس لغه عربيه، ورب اللي خلقني. يعني في حاجه اسمها نحن نقضي على العوائق لنقضي على كل المعارك، او ندخل كل العوائق نقضي على كل المعارك. يعني المعارك بيتقضى عليها؟ المعارك كلهم شغاله. هي احنا ندخل كل المعارك لنقضي على كل العوائق. هي العوائق اللي بيتقضى عليها مش المعارك اللي بيتقضى عليها. يا اسطى التهبل. يا اسطى طب اللي كتب لكم تشيفو ده ما ركز؟ او انتوا بتعملوها عند مين؟ تحت السلم؟ ولا انتوا عايزين مدرس لغه عربيه؟ دي اول حاجه. تاني حاجه، شوبير امبارح زعلان عشان رابطه انديه الدوري المصري نزلت الفرشه بتاعت بنتايج لاحمد رضا، وجابوا له مخده وبتاع وحطوا له مرتبه. وشوبير زعلان امبارح. طب انت زعلان من ايه يا ابني؟ طب ما انا قبل كده لما شلنا من بيراميدز ثلاثة، جابوا اللي هي التشميسة اللي شمسها جيمس بيكلي للونش، وجابوها وحطوها. جمهور الزمالك زعل؟ ما زعلش. دي رابطة الأندية الرياضية بتختار اللقطة اللي هي بتنفع تكون ترند، اللي هي تنفع تكون حاجة كويسة تتحط ليهم على البانر بتاعهم على الصفحة. انت زعلان ليه للفرشه بتاعت بنتايج اللي فرشها لاحمد رضا وبتاع، وجابوا له مخده وحطوا له مرتبه وعملوا له شغل؟ الصراحه نمره بنت كلب. وعشان شوبير ولما اتكلم وبتاع راح يا رابطه الانديه راحت شايلاها ليه يا اسطى؟ طب يا اسطى، طب ما احنا نفس الحوار اتعمل فينا في ماتش بيراميدز وما زعلناش. هو الاهلي ده على راس ما يتشيل ام ريشه؟ بقول لك حاجه يا شوبير، انت اصلا معاها التعاون، انت ايه اللي عرفك في الكلام ده؟ وبعدين يا شوبير انت خليك زي جمهورك، اجي على عوائق كده انتهي كل المعارك. اقسم بالله انتوا ما بني ادمين.